الزول مرة في الاول، مساء الخير عليكم. اليوم جبت لكم طاجين تاع chou-fleur. chou-fleur يتسبغ يفضل زيدان وما نقولكمش عليه، تبعوني شوفوا كيف درتو. عندي شيفلور، عندي الطاجين هذا، وعندي بطاطا حلوة، عندي بطاطا normale، وهذه على بالكم شنو هي. عندي الثوم تاني. دوك تبدا مع الشيفلور تاعي. هذا الشيفلور كي افك زماغ اكن على بالكم كاع تعرفوا كيف تقطعوا شيفلور، وبصح كاين اللي ما يعرفش واش من الشيفلور اللي يشري. انا شريت هذاك مغلوق، يغلق ويفضل زيد. انا كيف ماشي كيما هذاك مفتوح وين فتحنا كان ماشي بنين، وعلى بالكم النساء كاع يعرفوا، ما نقولكمش. اهمالا راني نيتواي فيه، نديرلو هكذا. شوفوا كيما كي الوردات، اش كيف اش كيف يفض رزيدا نزيد يعني وكيم موديل كيك زيدا. شوفوا شباب شباب ونضيف تاني. مالا هكا توالي سكماثوك اتسير وثرغ اثرغ كسكسوت باش هذا يفور، وتسرغ راه كمان هذا يسلم. ما نحطوش في الماء، نحطوه في الكسكاس باش يطيب بالستيم هذاك. راكم تشوفوا هكذا نحب انا ندير كاع الشيفلور بطاطا كاع، يعني more healthy، more healthy خير ما ديريه في الماء ويجي معمر بالماء. وعلى بالك كاع نسا على بالهم. ايه مالا الثورة تاع هذه فور تشوري كسكسو تنينو. اري غشيت الملح سفلى، حطيت له شوية ملح من فوق، وهذه هي. دوك عندي الدجاج الثورة دمعت وبيض الشط ويا زيض غير هذيك زعما وكذي مشطاح كل يوم كنت تبغى. بصح الطاجين الحاجة تاع الطاجين ما يسحق، لازم تحطي حاجة صغيرة هكذا باش طيب بالخف. هكا توالي زعما غدا مشطوح. الريق سري غاس الزيت باش يقلو كليكات. هيا تبعوني وما تنساونيش باللايكات وال partage. ولا عجبكم الطاجين تاعي تاع شيفلور، هم هادو كاع العقاقه اللي حطيتهم كل وحده تحط واش تحب. كاين اللي ما يحبش الكمون، كاين انا عندي فلفل كحل، فلفل احمر، عندي الثوم تاني، عندي turmeric، عندي ندير له اسمه القزبر. هم كاع تما حطيت شوية في الداخل باش يتقلى كاع معاه، وجرد خليت النص في الطبسيه هذه مع الثوم. سمحوا لي راني غير نهضر بالعربية، نسيت روحي، نسيت بلي راني قبايليه. دوك سرسه ري الشط بوامان ويكي العقاقه راني ديقين لك ري الشط بوامان باش نسخلو دروكا كان باش يعاون. فوالا نسحركا وبعد اش ياسين. وعلى بال وزرا بلي يوك كل يوم ثم تسباي الشيفلور مي تاكين كيني داين خدمة الى عمري ويتو. فوالا ثورة كل ديك تم كيف تسبويا فيك تا كي خدمة في داكا. عندي ثورة، عندي الثوم، عندي بطاطا حلوة وعندي بطاطا normale. هاي واسمو الثوم هذيك قطعتها بزاف، اتن صديقت bien râpée هايلة، مرحية مليح. شو النظام داغن وريحتها الداخل تكمل تقلو. وعلى بالكم باللي الثوم تحرق بالخف، لازم تروحي لها بالعقل. هادشي كيما انايا نحب نجري مزروبه مزروبه مزروبه. وما نساوش حبيبات تاع الطوماطيش. الطوماطيش انا نحب نخليها واسمها مع الاخر، ما نحطهاش في البدايه. وقطعتها ورحيتها كيما الدارين. هاثاين توالي ثورة تيشيرت ثقلا يوكليكات وسرا طوماطيش ني الطوماطيش وتحركها بيان اكني دمنا اثرغ اديالو داغن اديب في السناث. غادي يكمل يقلو كليكات طوماطيش ني. سمحوا لي ولا هدرت بزاف، بصح هذه هي. هذا كي ثوركا اتولي هذه بطاطا حلوه، هذيك بطاطا حلوه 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 تعجبني، نحبها. حمرا بطاطا حلوه حلوه. ثورة نتجمع وكلي في كل يوم تحمل لا تجزم ولا مرة نقطعوهم طوال، مرة مدورين، مرة هكذا باش نغيروا الروتين. وعلى بالكم كيف نسى تاع الكوزينة كي بحالي. هذه هي. ونزيد تاني نقطع بطاطا كيف كيف باش يجيب لي باش يكون عنده décoration واحدة أخرى، حاجة باش الواحد يتشهاها. هاتين تمدورت كيف كيف. الثورة كسرت طاجينينو باش يسرغ بطاطا للداخل. شفتو déjà بدا يلصق شويه puisque ما درتلوش الماء، بدا تلصق شي طاح وسريعه انا الا بقى سارة هو شي طاح شي طاح بومان تيكت باش هاي فهاد ستفاعو كليكات. جاب لي ربي درت شويه بزاف بطاطا، لازم نقص. هاتاين هماله غسالو شيت la sauce ني دجا كنقضب زيت. على بالكم خليت شويه la sauce بالثوم والعقاقر هادوك كاع نزيد لهم من الفوق. هذايا كاين حمله بطاطا حلوه كتعجبني كتولي ني رشيت la sauce سفلى هي voilà. وستانو رشيت بوامان داغن كان شي طحكان كل على حسب شحال ما كاين شحال يسيوي المال. ثوي قيمة الشيفلور نتوالي ماكني يطفي مانيس الشكيف وسانو شيط سميس لاصوص ني يكسوفلا. و هذا ما درتلوش البيض من الفوق باش نقول لكم، خليته برك هكذاك. شوفوا كيف خرج، ودرت له قصبر من الفوق voilà، خليته يطيب بالعقل. هذا ما كان، وان شاء الله يعجبكم الفيديو ويعجبكم واسمو الطبق تاع اليوم تاع الشيفلور، طاجين تاع الشيفلور تاعي. ويعطيكم صحة المشاهدة. bye bye.